فنانيسو يا سائق الهم إلى القلب الضجر، اروي لي طرفة، وإلا سكبت عليك ماء من فوقك سينهمر. بلغني أيها الفانوس المتسلط، يا من بوقارك تجعلني في كلامي أخربط، أن توغوموري حين كان يمشي على طريق البساتين أحس بجوع فبدأ يأكل بنهم من شجر التين، وبعد أن ملأ بطنه وصار بدين أحس بعطش لم يصبه منذ سنين. والتين يجعل آكله يحس بالاشتياق إلى الماء وبالحنين. وبعد بحث كسر له ظهره والكتفين رأى قارورة فيها وقود بدا ماء للعين. لا تقل لي إنه كان لها من الشاربين. هذا ما حدث، وأنا بما أرويه أمين، فتوجه إلى المشفى لينقذه أحد المسعفين، ولكن في منتصف الطريق جمد في أرضه وتوقفت عنده كل الحركات. الماء؟ لا، وإنما نفد منه البنزين. أيها السطل المسطول، أرق على فنانيسو ماء فيه الطين، ثم اجعله يعبر الصحراء حافي القدمين ليلتاع بحرها، فيرقص كالسعادة ولا يريني وجهه حتى حين. لا لا، ستطيل حبيبي، أنا ستطيل. تستحقها. ونال فنانيسو عقابا مدللا، وصار كما ترون مبللا، وعاد إلى بيته بالخيبة مكللا.